طبعا أنا أسألكم سؤال وللجميع. أنا ضيفكم اليوم صح؟ إيه. أنا اليوم. وضيف أخواني في التلفزيون في جميع أنحاء نريد العالم. هذه الليلة أن ننور الحياة بالتوبة والرجوع إلى الله عز وجل بإذن الله. تحبوني؟ نحبك. نحبك يا شيخ. كلكم اللي في أعطونا نور التلفزيون حياتك. تحبوني؟ نعم. إيه. وأنا والله أشهد الله أني أحب كل واحد فيكم. حبك الله. طيب بس قد يختلفون الناس في حبي، بس أسألكم سؤال. تحبون الله؟ نعم. الجميع يحب الله صح؟ ما في اختلاف. أسألكم بالله اللي يحب الله أمامي الآن ويسمع كلامي إنه يرفع يده محبة في الله. حتى اللي تابع. حتى اللي يتابع واللي موجودين معايا واللي وراء الشاشات. أسألكم بالله ترفع يدك محبة لله. يا الله. طب رفعتوا كلكم ها؟ جزاكم الله خير. الله نظر إليكم الآن ورأى محبته في قلوبكم قبل أيديكم ما ترفع. طب سمعتم شيء؟ هل لاحظتم شيء يا شيخ؟ كاميرا عليها؟ كلكم رفعتوا صح؟ أنا رفعت؟ أنا اللي سألتكم هل تحبوا الله قلت له أيوة كلكم. أنا ما رفعت. هل أنا ما أحبه؟ طب من اللي منعني؟ الله يرضى عليك. من اللي منعني أسألكم بالله؟ لا إله إلا الله. منعني اللي سمح لك. تدروا ليش؟ لأني كنت أرفع معصيته وسترني سنة وسنتين و20 سنة. أي معصية، أي معصية، أغاني، أفلام، مسلسلات، أي شيء. سباق أول واحد، سريع إلى معصية الله، بطيء إلى طاعة الله. والآن أنت ما زلت تعصي الله وسمح لك أنك ترفعها محبة له، لكن أنا فصلها عني من 21 سنة. تنتظر حتى يمنعك؟ ما زلت تعصي الله، ما زلت تمسك الدخان والمخدرات، ما زلت تسوي العادة السرية، وما زلت تنمصي حواجبك، تعصي توجبي على نفسك لعنة الله، وما زلت وسمح لكم الآن أنكم ترفعوها محبة لله. بس أنا منعني نفسي أغسل عورتي، لي 21 سنة أغسل عورتي. عمرك ما دخلت الحمام وناديت أحد يجي يغسل عورتك أو أنتي؟ أنا إلى الآن 21 سنة يغسل عورتي وأحتاج أي أحد عندي، أي أحد عندي أحتاج يغسل عورتي إذا وسخت أو جاني. أنا الآن جيت هنا بدون أمي وبدون زوجتي، ولو مشيت بطني اللي معايا حيمشوني وحينظفوني، ولا حضطر أنتظر إلى أن أرجع جدة أو بيتي في المدينة وينظفوني. خلاص أنا قطعت قلوب يا عبد الله. قطع قلوبكم وأحسن ما تقطع أجسادكم في النار يوم القيامة. أيوة، عشان أحسن ما تقطع قلوبكم وأفئدتكم في النار يوم القيامة. أشكروا نعم الله عليكم في الأرض عشان لا تعذبوا تحت الأرض ويوم القيامة ويوم العرض. أسأل الله أن يحرمكم على النار. هذه اليد اللي رفعتها محبة في الله هتشهد لك يوم القيامة أنك تحب الله. طب أشهد، خلي اليد هذه تشهد لك كمان أنك أي معصية بينك وبين الله تتركها. يوم يختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. خلي هذه اليد تشهد لك محبة في الله أنك تركت الأغاني والأفلام والمسلسلات، تركت العادة السرية، تركت التنميص، وتركت التقليد في المواقع الإباحية، ترقيم البنات وإيذاء البنات وإيذاء الشباب. ندخل على غرف شاتات عرض أجساد بنات لا إله إلا الله من أبناء لا إله إلا الله. أذكر الله يا أخواني، أشكر نعم الله. أقسم بالله قال الله وإن تتولوا ويستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. ما أنا إلا واعظا لكم بلسان الحال والمقال. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.